1 2 3 4. okay، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم احمد او نيرو VK47. ان شاء الله تكونوا بخير وصحتين وسلامة. طبعا موضوع فيديو اليوم كيف تسوي iPad في Minecraft. مثل ما جاي تشوفون، طبعا هذا ال redstone بالشكل حاطه، يعني شلون شحنه، وهذا هو ال iPad. طبعا ال iPad ما يشتغل، او بالاحرى هي خدعة. تسوون ديكور نفس هذا وترتبونه واي وتسوونه يعني على شكل غرفة، او يعني انتم ببيتكم. فانا بس قلت يعني شلون يعني اسوي يعني غرفة، ف روحوا اعلمكم شلون تسوون. هسه تبغوا سويتوا ديكور للغرفة، او خل نسوي 1 2 3 4 5 6، كافي 6، ونسويهن على والله 4 بلوكات. okay، نسوي على 4 بلوكات اعتقد. اي منا خل نبدي. هذا هم لهنا، يعني هم 6 قصدي هيجي. نبيهن. بعد ما ساعدكم هذا الديكور يعني هيك، اصبر خلينا نزيد وحدة، 5 صارن. حلو، هسه عندك 6. تجيبون يعني اي بلوكة انتم ببالكم يعني حبيتوها وتسوونها على شكل هيك، يعني اي بلوكة انتم تحبونها، حتى الجدار يعني اي بلوكة ما عدا البلوكتين ذني تكسروهن ذني وتحطون بلوكة، وين الشي البيضة، تحطون بلوكة بيضة وتحطون وتجيبون بعد سكة وتجيبون، طبعا راح احط لكم رابطها بال description ال Minecraft هاي. تجيبون هذا مال القطار البي TNT. اصبروا خل احط سكة عبد اشوفكم اياه. هذا تحطونه، شو تسوون؟ تجيبون بلوكة وتحطونه هيجي وتسوون هيجي على السكة وتحطون هذا حطه وتدفعونه. شوف صار لكم هذا الشكل، شوف يعني صار نفس ال iPad اللي عندنا بذاك الشكل. وترجعون تجيبون البلوكة نفسه وتغطونه، واذا تريدون يعني تريدون تسوون redstone بكيفكم بعد انتم، يعني تحطون من هذا end rod ما ادري شو اسمه، يا راس تنين، انا طلعت راس تنين. وكيف تحطون اكسسوارات، تجيبون ال redstone يعني بهالشكل هيك، يعني شلون الشاحنة وتسوون هيجي وتسوون هيجي، يعني بكيفكم عمود يعني يطلع شكل يعني اجمل. فيا ابو خلصنا من خدعة اليوم، يعني هاي ما يعتبر iPad حقيقي، يعتبر خدعة بس. طبعا كل اللي شافوا المقطع عبالهم بالبداية صدق iPad هذا. فوصلنا من نهاية المقطع. اتمنى عجبك المقطع. اذا عجبك المقطع عطنا like، اذا ما عجبك المقطع عطنا dislike، وقول شنو سبب dislike بالتعليقات اذا عندك وقت. يكون معكم دائما اخوكم واحبكم احمد او نيرو VK47. See you later everyone. يلا peace.